راكي؟ واش ça va؟ راكي بو؟ هي نوض ليا نسلم لا لا. عليك. خلي، راكي شابه بال rouge à lèvres. آه، bon. راكي عطا. Bon. شافك هكذا عمي زبير. ما لا لا، جيت ب clandestin وليت clandestin. يحي هكذا بالسياغه وكامل. آه والله غير هذاك clandestin على بالك جان وبدا يهضر معايا، قال لي وين دوري؟ يحي. قلت له ندور في ال marché تاع حومتي يا خويا. قلت له انايا je suis un veuve de guerre, enfin de une guerre. veuve. Un veuve. ايه، كتبتي عليه. لا، وعلاش؟ انا راجلي او حي، tu sais très bien واش صرالو. مسكين. Tu sais, ou arrêtez de dire que j'ai une relation مع هذاك ال boucher, hein. Non, ça, ça me plaît pas. رحت للعرس تاع بيبا. بصح قالوا لي كل يوم تاكلي لحم يا الحبيبه. نقول لك حاجة، ça me regarde à moi. Excuse-moi. ما تدخليش روحك، انا تماني tu me respectes. C'est vrai, c'est انت لا كي ساكنة في داري ولا انا اللي ساكنة في دارك؟ خاتم، لا لا، غير les diamants. يا اخي جبتو. فيها لي لو كان نروح كاش عرس ولا. بصح تكتبي لي الشاك ما تسرقيها لي ولا. لا لا، لي تسوا غالي. هادي عباك من جابوها من لي؟ جابوها لي؟ جابوها لي d'un quartier de Paris très classe اسمه Pigalle. الله. ودار les diamants في Anvers, en Belgique. ايه، Anvers, c'est la ville des diamants. شفتي؟ راكي حال. شوفي واش جابت لي ma voisine اليوم سياستي، سلفتها لها. رجعتها لك؟ 50 grammes d'or حنونه. قلت لك رحت للعرس تاع بيبا، enfin بنت بيبا. راحت ولا جبت 50,000، 50,000 شريت arcopal. ايه. بعد درتي un beau paquet cadeau comme d'habitude. Comme d'habitude. Avec le grand ruban. Au plaisir d'offrir. ايه، tu as bien fait. Plaisir tu as bien d'offrir. fait. قلت لك bon ما عليناش، ديك التاكسي عطاني numéro تاعي، قال نحب الطاطات وكاع، قلت له وخليها باش نستعملو، فهمتي؟ حي. نستعملو pour les courses. C'est pas normal. واش يديني الحمام، واش يديني عند ال médecin esthétique، واش يديني عند ال banquier، واش يديني عند ال notaire، واش يديني عند ولادي، عند بناتي، واش يديني ندير ال politique، واش يديني سيدي عمار. En fait, je comprends. Oui, le j'ai truc. compris. Bon. صح. قلت لك لحقت للعرس. ماشي طوموبيلات السيارة كامل. عندي يا اخي، شريت سيمكا، واحد السيمكا تشوفيها راه سيمكا 1000. لا لا. Version bordelisée. Enfin, c'est pas ça, tu sais. Tu es sûr باقي tu es surprise كي الحق دركا. إيه، انا قلت كي قال لي وليدي روحي حلي الباب، نحل الباب. صالة في بيلام. La grande salle de Pilem. إيه. آه bon. أنا لحقت كانوا دخلوها وشربوها البيبنة وعطاوها وماشي حلوها، جابوا تمرة. حلوها كنت مدودة. بو هذا. قلت ليلى لا لا، انا نطقت parce que نعرف العادات. قال qu'il faut annuler le mariage. الدود فيها بدا يبوجو، on dirait des asticots, on dirait des asticots sur du cuir, on dirait du pupuisme. كيفو تشوفي كل. شفت اسمعي اسمعي، انايا ce que je vois je ما عليناش، c'est pas grave. رحت واش جبت؟ جبت حباتشينا. شوينه، كانت شوينه، قسمتها على زوج، جكيتها لها في فمها. ما قالت لي حبيتي تضربيها؟ قلت لها خسارة عليك لطيفه، c'est pas mon style. ما دخلنا العاد جابوا الآلي. ايه لا لا. اه، جابوا حميدو chanteur. ايه. اه ولا غير gentil، قال لك ولا غير il fait des prix، يغني de tout. تعرف ماشي سروال اللوبيا تاعي انا، لا لا، يغني شوفي المالوف، ثلاثة زهوة ومراحة وفي كيدو يستهد، يبادرني ويشاكرني وانا حبيبي غالي. شتا bon j'arrive، قالت لي هايديك نسيبت بنتي. خزرت فيا، قالت لي لا لا، نعرفها. نعرفها، دارت الحبس، c'est une femme، كانت femme de ménage في la Sonamitra، ما باليش، ومن بعد دارت ال directeur، تزوجت به، طلق. بصح بيناتنا. ومن بعد كانت دير du trafic. ايه، ومن بعد وقيلا elle a détourné un argent passif ولا جابت l'argent blanc, elle l'a noirci. سرقت سرقت، دارت 2 mois et demi de prison. واش درت؟ رحت عند مولات العروسه، قلت لها كي تمدي، parce que le mariage تاع leur fille. La garçon il s'est marié, il se marie demain. اه. بصح ما نروحش بعد المداربه. واش ترى؟ ما هدرتش مع هذيك. نعرف. عندها. نعرف. لا لا. فمك. كنت moi واحد ما يهضر معاك على جلسة. لا لا، على بالك بلي انت t'es ma meilleure amie في le quartier. ايه، parce que واحد ما حب يهضر depuis معاك. 2 mois et demi. Je fais que des histoires. كي زيد نقول الحق. ما تقوليش. حكمت مولات ما العرس. تقوليش، ما كان ما قلت لها هذه دارت الحبس وكانت je pense ما على بالهمش. كانت تبيع l'alcool à brûler. إيه، ما أنا هذيك هي، يعرفوها. واش قالت مولات العرس؟ قالت لها حبسي، قالت لها انت اللي تقول لك طنجة، c'était son surnom. قالت لها ايه، قالت لها خلاص. عيطوا الامام، طلقت في البنت ثلاثة، طفلة طفلة راهي في الكوما. Mais c'est pas moi، جابوني، جابوا لي la police. ايه، داوني mandat dépôt. Heureusement ال commissaire ما قال لي ماشي انت المجاهدة، قلت له si، قال لي يا خرجوها. هاي مزية. اه، parce que j'ai donné des coups. اسمعوا، من بعد خرجت من هيك، un coup de téléphone، les voitures بداو يتستفوا، quatre clandestins جاو، mes gardes du corps حنونا، بصح حتى ما شافهم. بصح انتيا بزاف تخرتي يا. انا mythomane. اه oui، عندك une maladie grave. لا، انا عندي الكول. C'est mon amie. إيه؟ Sinon والله ما نقول لك. واش أنا تقولي لي؟ نديك تداوي. كيفاش كنتي جيتي في clandestin بس تقولي لي les gardes du Clandestin corps. Payé au mois. ما فهمت والو. ونركب من اللور كيما les femmes de ministre. تعرفي، حبت باش نشري paquet دخان دوكا قبل ما ندخل علاش؟ الدار. كيفي؟ اه، j'ai pas arrêté de fumer، حبست الشمة بصح الدخان ما قدرتلوش. C'est pas bon. قلت لك en fait مني في، c'est-à-dire tu as compris. قلت لك شافني ال marchand tabac، قال لي مادموزيل، قلت له يا خالة الحاجة، قلت له رحت للعرس، قال لي وكان صلتي روحك، قال لي هدا تبانيك شغل تاع فرنسا تاع شنو؟ Les femmes qui se distribuent sur les trottoirs. قلت t'as له pas وصل respecté. داك السعد، قال لي روحي في l'arrière-boutique نعطيك كارتوشه. قلت له سواد السعد المسود، قلت له علاش؟ ولا غير مسكين كان بنيتو عطاها لي. عطاك. قال لي نحبك تعطى parce que انت la modernité تاع ال quartier، مجاهدة حاجة en même temps cool. I am the cool woman. I am Tamani. I am your love. Do you love me? هكذا يحبوني. إيه، نحب danser le jerk، شفاي ال jerk. ما حبيتيش شفاي البابس. تكبري. بكري البابس. ايه. انا je veux garder ma fraîche jeunesse. شحال تعطيني في mon âge؟ يا mon amie، ديري 60 70. 60 ولا 70؟ 60 لحق. عندي 70. 43 ans حنونة، وتزيدي تحلي فمك نقول لك حاجة ولا تفشر وادي في ال parking، عارفة بلي محامي اللي بعثتها، OK؟ حرام. اسمعي، sur ce je te laisse. لا، لازم بيبي واحد. شكون هذا؟ هذا عرفتو، تعرفنا هكذا في الطريق. Mais t'es dépassée، t'es فوزية. قال لي هكذا ماشي فوزية النار قصيرة. آه، فوزية فوزية، نقول لك حاجة، تحب les jeunes باش تقصر معاهم برك. نعرفها نية. ايه، نية. شحال تحب بيبي يا اختي. انا ديت لها deux unités واحد المره اللي فاتت كليتها. شكنتي معايا؟ ايه، صح. يا اخي كنا نقيو في يما ما شعلتيش الغاز بالله باش تقتليني. شفي كنا يا اخي كنا نديرو لا لا، كنا نقشرو في تشخشوخه. شخشوخة، ايه. تعطفر. يا اخي انا اللي درتها وانا جرحت روحي، تشفاي؟ ايه. ايه، انت كنتي في التليفون مع الاخر، ما نعرفش شكون. ايه. راجلك الاخر، parce que انت مزوجه، لا اله الا الله. لا لا. نحب الحلال. ربي العالم. شتك ديك المرة مع داك ال jeune، ولا غريبة لنا شغل وليدك. ايه، هذاك وليد اختي. ايه، بصح ولا عنقك، ما فهمتش. نحبو مسكين، انا ربيتو. بصح ما يقدرش يكون وليد اختك، ما عندكش اختك. Si si، وليد اختي اللي مربيينها. اه، j'ai pas cette information. ايه، باني نقولها لك. انا عمرت قرعه parce que il est beau، hein. شيطانه يا la انا مش conciergerie. هكذا mon amie تسبني. اه، بزاف dépassée. اسمعي اسمعي، شكون هادي خالتي تماني اللي يدور في فيسبوك وفي يوتيوب؟ قال لك كيما انايا تشبه لي. ايه، مرا بالطبع. ايه، قال لك هاي دير في les vues ولا ما على باليش في les likes. ايه، دير. لا لا حنونه، واقيلا elle veut prendre mon personnalité. Pour faire يعني sa show تاعو ها نحبط ليها. لا لا. ايوا واش فيا؟ ايوا ما تقوليش. هاكي تعوجتي. لا لا تخش ABC. بعد الشر عليك.